السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض شنطه كروس سهله جدا ومش تاخد معاكي وقت. هشتغل فيها بخيط مكرميه قطن. سمك الخيط ده 2 مللي. هشتغل بابره 4 مليمتر. يلا نبدا على طريقه العمل. بس قبل ما نبتدي يا ريت لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في الشنطه وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقه العمل. هبدأ أعمل عقدة وهرتفع 19 سلسلة. ارتفعت 19 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وبظهر الشغل هنا هشتغل غرز حشو. اشتغلت 19 غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وتحت الحلقتين هشتغل برضو غرز حشو. هكمل السطر كله 19 غرزة حشو. خلصت السطر التاني 19 غرزة حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وأول غرزة بتقابلني هشتغل فيها تحت الحلقتين حشو، وتاني غرزة هشتغلها غرزة حشو عميقة تحت الحلقتين. هنا هنزل تحت حرف الفي ده واشتغل غرزة حشو عميقة. اللي بعديها طبعا بسيب الغرزة اللي هي تحت الحلقتين بتاعة الحشو اللي انا اشتغلتها العميقة، وبروح للي بعديها واشتغل حشو تحت الحلقتين. دي تالت غرزة. رابع غرزة هشتغلها هنا غرزة حشو عميقة، وهكمل كده السطر كله غرزة حشو تحت الحلقتين، واللي بعديها غرزة حشو عميقة تحت الحلقتين، واللي بعديها عميقة. هكمل كده لحد اخر السطر. خلصت السطر كله. اخر غرزة اشتغلتها كانت حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل السطر كله في غرزة حشو في الحلقة الأمامية. هرتفع سلسلة وهلف الشغل. هشتغل اول غرزة بتقابلني غرزة حشو عميقة، لان السطر اللي تحت اشتغلت اول غرزة حشو تحت الحلقتين، فهعكس واشتغل اول غرزة بتقابلني حشو عميقة. اللي بعديها تحت الحلقتين، واللي بعديها غرزة حشو عميقة. خلصت السطر. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وبرجع اشتغل في الحلقة الامامية لما بشتغل في ظهر الشغل بالشكل ده، لكن الامام هنا بشتغل حشو تحت الحلقتين وحشو عميق. بلف الشغل بالطريقة دي، بشتغل السطر كله حشو في الحلقة الامامية. هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهشتغل اول غرزة بتقابلني تحت الحلقتين، لان السطر اللي فات اشتغلت حشو عميقة، فالغرزة اللي فوق هعكس واشتغل تحت الحلقتين.
واللي بعديها حشو عميق تحت الحلقتين. هخلص السطر كله وارتفع سلسلة والف الشغل واشتغل حشو في الحلقة الامامية، وبعد كده اعكس، والغرزة اللي السطر اللي بعده هشتغل حشو عميق لاني بدأت هنا بغرزة حشو تحت الحلقتين لحد ما ارتفع جسم الشنطة كله، ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 66 سطر، الطول بتاعهم 43 سنتي ونص، والعرض بتاعهم 13 سنتي ونص. هبدأ دلوقتي اشتغل حواليها بغرز الحشو. اخر حاجة اشتغلتها ارتفعت سلسلة، هشتغل هنا في السطر اللي قبله اللي هو ما بين غرزة الحشو العميقة، هنا في سطر هشتغل فيه حشو، ومكان الحشو العميقة هنا هشتغل حشو. في كل سطر بيقابلني هشتغل فيه غرزة حشو. خلصت السطر كله، وصلت هنا هشتغل هنا في اول غرزة بتقابلني هشتغل حشو، وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل حشو. وفي كل غرزة من الغرز دي هشتغل غرزة واحدة لحد ما اوصل هنا. خلصت السطر كله، وصلت لاخر غرزة اشتغلت فيها حشو، هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل برضو حشو. هكمل هنا في كل سطر من السطور دي غرزة حشو زي ما اشتغلت هنا. خلصت السطر ووصلت هنا لاخر غرزة، هشتغل تحت الحلقتين هنا حشو، وهرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو، وهكمل السطر ده كله حشو تحت الحلقتين. هشتغل الجناب، هعمل عقدة وارتفع 5 سلاسل، هعمل كمان سلسلة ارتفاع وهشتغل 5 غرز حشو. هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل الغرزة بتاعتنا اللي هي غرزة حشو
تحت الحلقتين وغرزة حشو عميقة، حشو تحت الحلقتين، حشو عميقة، واخر غرزة معايا حشو تحت الحلقتين. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل 5 غرز في الحلقة الأمامية. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهبدأ أشتغل أول غرزة حشو عميقة، واللي بعديها تحت الحلقتين حشو عميق، تحت الحلقتين، واخر غرزة معايا غرزة حشو عميق. هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل حشو في الحلقة الأمامية، هخلص السطر كله واشتغل بنفس طريقة جسم الشنطة. هنا هكمل لحد ما ارتفع عدد سطور ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 21 سطر وحوضتها بغرز الحشو زي ما اشتغلت في جسم الشنطة. الطول بتاعها 16 سنتي والعرض 5 سنتي. اشتغلت قطعة تاني بنفس عدد السطور. هبدأ دلوقتي اجمعهم مع جسم الشنطة. كده خلاص ركبت لها القفل. هبدأ دلوقتي اعمل لها يد من فوق. اشتغلت 22 سلسلة وسلسلة ارتفاع وارتفعت عليهم 4 سطور. دلوقتي هبدأ اجمعهم بالشكل ده كده.
وهشتغل في كل غرزة قصاد التانية غرزة منزلقة. وبكده حبايبي تكون الشنطه خلصت معايا. ان شاء الله تنفذوها بكل سهوله. اخدت معايا 200 جرام خيط مكرميه قطن. يا رب يكون الفيديو عجبك. لو الفيديو عجبك ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناه وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت وقولي لي رايك ايه في الشنطه وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.